والله ما طلعت شمس ولا غربت. في الذاهبين الأولين من القرون لنا بصائر، لما رأيت مواردا للموت ليس لها مصادر، ورأيت قومي نحوها تمضي الأكابر والأصاغر، لا يرجع الماضي ولا يبقى من الباقين غابر، أيقنت أني لا محالة حيث صار القوم صائر. جاء وفد إياد إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسألهم ما فعل قس بن ساعدة، قالوا هلك. الهلاك الآن نستخدمه بمعنى الوفاة، لكن الوفاة غير المشرفة، وإنما كان يستخدمها العرب بمعنى الموت، الموت المجرد، لا هو ذم ولا هو مدح. وهكذا تستخدم في الأردية، هلاك، يقولون هلاك هو جاي. حاليا صارت تستخدم كلمة هلاك بمعنى الموت المذموم، يعني توفي غير مأسوف عليه. تقريبا معظم معاني الموت في الأردية اشتقت من العربية، يقولون موت ويقولون وفاة ويقولون هلاك ويقولون جانب حق. تريد أن تعزي صديقا لك توفي أحد أقاربه، فكيف تعزيه؟ التعزية في اللغة العربية تعزية مثالية أو هي معيارية، هي واحدة نقولها للجميع، لمن مات كبيرا أو صغيرا، ذكرا أو أنثى، نقول لمن نعزيه عظم الله أجركم وأحسن عزاءكم وغفر لميتكم. أما الموت في اللغة الأردية فهو على عدة درجات، حتى في العربية نحن نفرق نوعا ما، لكن في الأردية التفريق أبرز وأظهر. فليس كل الناس تموت، وإنما بعضهم يموت وبعضهم يعني الموت درجات. أما بالنسبة للتعزية فإن التعزية تكون لأهل الميت. هنا في باكستان نفس الشيء؟ هناك عدة كلمات نستخدمها في هذا المعنى، وهناك فرق بين كل هذه الكلمات. في الحالات العادية مثلا عندنا كلمتان: الوفاة والانتقال. نقول فلان فوت हो गया، فلان فوت हो गया يعني توفي فلان. فلان का इंतकाल हो गया، انتقل فلان إلى رحمة ربه. فلان का इंतकाल हो गया، انتقل فلان إلى رحمة ربه. فلان की वफ़ात हो गई، فلان فوت हो गया، توفي فلان. هذه هي الكلمات المستخدمة في الحالات العادية. مثلا هناك عبارات نقول إن الله وإنا إليه راجعون، أعظم الله أجركم. أما إذا توفي واحد في الحادث المروري مثلا، نقول فلان جاء بحق हो गया، فلان جاء بحق हो गया، فلان جاء بحق हो गया. يعني نعم، فجاء بحق وفوت हो जाना كلمتان لنفس المعنى، لكن الفرق بينهما لما نقول توفي فلان की वफ़ात हो गई يعني في الحالة العادية، كان مريضا أو لم يكن مريضا توفي يعني في الحالات العادية. لكن لما نقول فلان جاء بحق हो गया या फलां हादसे में जहाँ बहक हो गया, فهذه الكلمة تستخدم للحوادث العادية المرورية فقط. المرورية فقط، نعم. أو حوادث عسكرية حتى أحيانا يعني. أحيانا. تلبس أسود يعني. طيب نقول مثلا إنا لله وإنا إليه راجعون، نهاية أفسوس هو. نقول أيضا الله تعالى مرحوم كي مغفرة فرماية. أما كلمة هلاك فلا نستخدمها إلا للأعداء. दुश्मन के 15 सिपाही हलाक हो गए, दुश्मन के 15 सिपाही हलाक हो गए. هلك 15 من جنود الأعداء. فلا نستخدم هنا كلمة الوفاة ولا نستخدم كلمة الانتقال مثلا، ولا نستخدم أي كلمة أخرى. هلاك هو غير. نفس السياق العربي الذي يستخدم الآن، هلاك. مثلا أيضا نقول هناك جملة أخرى: الله تعالى مرحوم مغفرة فرماي. الله تعالى مرحوم كي مغفرة فرماي. طبعا الشهادة هي نفسها شهادة شهيد हो गया أو शहादत हो गई, उसकी शहादत हो गई يقولون. हाँ, फलां शहीद हो गया, इतने बंदे शहीद हो गए. शहीद हो गया.
هناك مصطلحات أخرى إذا كان حالات إعدام مثلا؟ حالة إعدام فانسي. فانسي. نعم فانسي هو الشنق. الشنق فانسي هو الشنق. تعليق. फलां को फांसी दे दी गई, फलां को फांसी दे दी गई, उअदिम फलान शनक़न। شنقر गर्दन का तो هذا الذبح. إذن يمكن أن نقول في هذه المناسبة مثلا إنا لله وإنا إليه راجعون. نهاية أفسوس هو أني حزنت جدا بهذا النبأ الفاجع. अल्लाह ताला मरहूम की मग़फ़िरत फ़रमाए, अल्लाह ताला मरहूम की मग़फ़िरत फ़रमाए, मरहूम हुवल फ़क़ीद, मग़फ़िरत फ़रमाए ग़फ़रल्लाहु लहू, और लवाहिक़ीन को सब्र जमील अनायत फ़रमाए, और लवाहिक़ीन को सब्र जमील अता फ़रमाए। लवाहिक़ीन अहलुल मय्यत अवल वरसा, सब्र जमील अता फ़रमाए। रज़क़हुमुस सब्र वस्सिलवान, अस्सिलवान वल सलवान, और लवाहिक़ीन को सब्र जमील अनायत फ़रमाए। वरज़क़हुम रज़क़ अहलुल मय्यत वरज़क़हु अस्सब्र वस्सुलवान, और जन्नत में उनको आला दर्जात अता फ़रमाए। वरफ़अ दरजातिही फ़िल जन्नह। عندنا كثير من أنواع المجاملات أو النفاق الاجتماعي المحبب كما يسميه بعض الناس، هذه الكلمات أو المصطلحات لم أسمعها هنا في باكستان. مثلا عندما يخرج شخص من الحلاق نقول له نعيما. ما معنى نعيما؟ نعيما يعني جعل الله هذه الحلاقة الناعمة تلقى القبول لدى الناس مثلا. مثلا هذه في الجنة. نعم. الجنة. رأيت نعيما سيد راسي. وكذلك عندما تخرج من الحمام الذي يعطيك وخاصة إذا عرف أنك يعني دخلت إلى الحمام لأسباب أخرى فإنه يقول نعيما هو لكي يحرجك. نعم. وحبك مقرون بأنفاسي ولا خلوت إلى قوم أحدثهم إلا وكنت حديثي بين جلاسي، ولا ذكرتك محزونا ولا فرحا إلا وكنت بقلبي بين وسواسي، ولا هممت بشرب الماء من عطش إلا رأيت خيالا منك في الكاس. فيا فتى الحي إن غنيت لي طربا فغني وأسفا من قلبك القاسي. هذه القصيدة للحلاج وليست لأبي نواس. عمي أبو صالح، الزواج بدها زكتة. الزواج عند الباكستانيين اسمه شادي. شادي تبع فيروز؟ لا، شادي ابن خالي. تمام. شادي جميل. فالزواج هو شادي، والمتزوج هو شادي شداع، والمتزوجون شادي شدقان. فشدة هي كلمة فارسية، يعني صيغة فارسية للجمع تجمع على شدقان. شادي شدة المتزوج. متزوج شادي شدة، غير متزوج غير شادي شدة. الخطبة هي مانجني، والذي يخطب هو منجيتر. العرس على فكرة بالمناسبة، العرس هو الحفل الصوفي، حفل التصوف. هذا لما يكون يمر 100 عام على وفاة الولي ولا القطب ولا كذا بيسموه عرس. هو سالانا عرس يكون كل سنة عرس الولي ولا يكون له تواريخ محددة. الحفل يسمونه محفل. حفل العرس يسمونه محفل. العريس يقال له دلهة، والعروس دلهن، أي قد يقال شهزادة شهزادي على سبيل المبالغة. على العبارة المعيارية للتهنئة هي مبارك هو، نستخدمها في كل المناسبات، في مناسبات الزواج، في مناسبات الولادة مثلا، أو في أي مناسبات سعيدة نستخدم هذه العبارة مبارك هو. أسرة الأحماء كلهم يقال لهم سسرال. العم والد الزوجة يقال له سوسر، والزوجة يقال له سوسر، يقال له سوسر. والد الزوجة ووالد الزوج أيضا، والد الزوجة ووالد الزوج هما سوسر، وأم الزوجة هي ساس، وأم الزوج
ساس. الحماة دائما ساس. ساس. وحمص هو حمص. الصهر داماد. الصهر هو داماد. حفل الزواج يسمى محفل شادي. أو شادي أيضا. تقريب. نسميها شادي. تقريب. الزواج. يا أخي جاءت في مناسبة مضبوطة يعني. ها؟ فإذا أردت أن تهنئ العريس مثلا فممكن تقول له شادي مبارك هو. شادي والعرس مبارك هو، يعني بارك الله في زواجكما، سدا خشره، سدا خشره، أتمنى لكم حياة سعيدة. شادي مبارك هو. شو كمان؟ سدا خشره. يسألني شو كمان. رخصتي هو رخصتي ما غير شادي شدة. رخصتي هي ليلة الدخلة. وقد يكون الواحد تزوج فهو نكاح هوجة. نكاح هوجة، النكاح هو عقد النكاح وليس النكاح فقط. عقد النكاح نكاح هوجة، يعني كتب عقد نكاحه وهو ناكح وهي منكوحة. هو منكتر وهي منكوحة. ها؟ الحمد لله ما غير شادي شدة. شادي سودانية. ني. أيضا مثلا الحمو ساس. الحماية ساس. نعم. نعم. الصهر داماد. الداماد. نعم. داماد هو الصهر. هي فارسية هذه. بهو أرصاص هذه هي ماذا تسمونها في العربية؟ الجدلية. جدلية الكنة والحماة. نعم. بهو أرصاص. متلازمة الحماية. هذه الجدلية متلازمة. تمام. الكنة والحماية بهو أرصاص. والبيت الأحمى يعني هن سسترال. فكيف نقول للواحد، ماذا نقول لصديقنا إذا تزوج؟ ماذا نقول له؟ نقول له بيت زوج يصير ماذا؟ سسرال للمنكوحة، صح؟ للزوجة. نعم. أما بيتها التي جاءت منها يصير إلى ميكا. لا يقولون يعني بيت هي ذهبت إلى بيتها، لا، إنه ميكا جاي لا لما تروح تزور بيت أهلها بتصير تروح تزور الميكا. أيوة. ها؟ ميكا. تقريبا كم ميكا؟ والعبارة المعيارية للجواب على التأنية هي خير مبارك. خير مبارك. لما يقول لك واحد مبارك هو في أي مناسبة تقول له خير مبارك. إني عشقت وهل في العشق من باسي، ما مر مثل الهوى شيء على راسي، ما للعداة إذا ما زرت مالكتي كأن أوجههم تطلى بأنقاسي، وقد قرأت كتابا من صحائفكم لا يرحم الله إلا راحم الناس، ولو قدرت على الإتيان جئتكم سعيا على الوجه أو مشيا على الراس، ما لي وللناس إذ يلحونني سفها، ديني لنفسي ودين الناس للناس. حتى إذا شربت الماء هذه عادة، وإذا أكلت يقول يا صحتين، يعني بالفصحى لا أدري، لكن يقولون باللغة العربية بالعامية صحتين. نعم. صحة يعني. مثلا هنا إذا أكلت يقول لك روح. فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم. وإذا لبست شيء جديد أيضا، مثلا يقولون لك ملبوس الهنا. لبست جديدا في السنة. نعم. لبست جديدا وعشت سعيدا ومت شهيدا. أخونا أبو صالح جاءه مولود قبل أيام. أنا بصراحة يعني بحكم تلبسي بالشخصية الأردية أنا حتى ما عرفت ماذا أقول له. فكيف تقولون لمن جاءه مولود؟ نحن نقول له بارك الله لك الموهوب وشكرت الواهب ورزقت بره وبلغ أشده. هل لذلك مقابل في الأردية غير مبارك هو مثلا؟ ماذا تدعو لهذا المولود غالبا إذا كنت طلق اللسان جميل المحيا؟ الحقيقة أن التهنئة تبدأ دائما بمبارك هو. بس إذا جاءك مولود جديد فإنك تقول
الله إسي سلامة ركيه. الحقيقة أن التهنئة عندنا تبدأ بمبارك هو دائما، في كل مناسبة نقول مبارك هو، لكن هنا في المناسبة التي ذكرتها مثلا يمكن أن نقول अल्लाह ताला इसको आपकी आँखों की ठंडक बनाए, अल्लाह ताला इसको आपकी आँखों की ठंडक बनाए. وهي في الحقيقة ترجمة لجملة عربية أنتم كثيرا ما تستخدمونها، وهي جعله الله قرة عين لك. تندك البرودة. هل عندكم فرق بالدعاء مثلا بالنسبة للولد أو بالنسبة للبنت؟ بالنسبة للبنت هناك دعاء، بالنسبة للبنت هناك جملة دائما يقولونها الله تعالى इसके नसीब अच्छे करे, الله تعالى इसके नसीब अच्छे करे. جعل الله نصيبها حسنا. الوواء الدمشقي يقول بيت غزلي جميل جدا يعني يحفظه العامة. يقول وأمطرت لؤلؤا من نرجس وسقت وردا وعضت على العناب بالبرد. فهمت شيء؟ ولا شيء. ليس لها مقابلات وردية، هذا صحيح. إذا توضأت مثلا ماذا يقولون لك؟ نحن يقولون زمزم. زمزم نعم. زمزم، ويكون الجواب صحبة، يعني إن شاء الله شربت من زمزم أو توضأت من زمزم ويجيب عليك صحبة. وإذا خرجت من الخلاء مثلا ورآك حتى هذه هناك نوع من المجاملات يقال شفيتم، ويرد عليك ويقول عفيتم جمعا. هذه بعد الصلاة يقولون ايش تقبل الله. هذه ايضا هي ليست من السنن، ليست من هذه من النفاق الاجتماعي، مجاملة فقط. يقولون لك تقبل الله وتقول منا ومنكم صالح الاعمال. طيب سأقول لك بيتا سهل جدا لابن العفصلان. هذه ليست موجودة عند الباكستانيين، يعني إذا كان لك صديق باكستاني أنت ليس عليك أن تقول له شيء. أو تقول له العبارة العربية. لا طبعا هذا أريح يعني. فهمها ما فهمها فهذا شأنه. آمين. هذا لابن العفصلان يصف مدينة الجفصلان. تمام؟ سهل هذا؟ مرة أخي عيده. والله ولا أقدر. 10 ربيات بعطيك. والله ولا بدي إياها. هناك قصيدة جميلة مطلعها للشاعر الهندي طبعا أفجاي رانا هودي. مطلعها يقول محبت برسا دینا تو ساونا يا है तेरे और मेरे में लिक़ा मौसम आया है. وإلى أن نلتقي في حلقة قادمة. نرجو الله سبحانه وتعالى أن تدوم الصحة عليكم.